أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل علي محمد وعلي آل محمد كما صليت علي إبراهيم وعلي آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك علي محمد وعلي آل محمد كما باركت علي إبراهيم وعلي آل إبراهيم إنك حميد مجيد مجيد. اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا اله الا انت رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يذل مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع, السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم وما لي لا اعبد الذي فطرني واليه ترجعون اتخذ من دونه الهه ان إيه يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا شفاعتهم شيئا ولا ينقذون اني اذا لفي ضلال مبين اني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اتل ما اوحي اليك من الكتاب واقم الصلاه ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا بسم الله الرحمن الرحيم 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 أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم وما لي لا اعبد الذي فطرني واليه ترجعون اتخذ من دونه الهه ان إيه يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا شفاعتهم شيئا ولا ينقذون اني اذا لفي ضلال مبين اني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اتل ما اوحي اليك من الكتاب واقم الصلاه ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا بسم الله الرحمن الرحيم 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 أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير